في فيديو النهاردة هنعمل مع بعض ألذ فطاير قطنية إسفنجية خفيفة وناعمة زي القطن، مع إضافة بسيطة هتخليها هشة وخفيفة زي القطن. لازم تجربوها بعجينة اقتصادية سهلة وسريعة، فطاير زي الريشة. يلا بينا نبدأ، بسم الله وعلى بركة الله. نشوف المقادير وطريقة التحضير. حضرت بولة كبيرة وحطيت فيها كوبايتين من المية الدافية. كل المقادير إن شاء الله هسيبها لكم في صندوق الوصف، بس لو انتوا اول مره بتشوفوني ما تنسوش تعملوا لايك وشير لو الفيديو عجبكم، واشتركوا في القناه وفعلوا زر الجرس عشان توصلكم مني كل الوصفات الجديده اللي بقدمها. حطيت كوبايه من الزبادي على كوبايتين الميه. كوبايه الزبادي دي وزنها 110 جرام. مقدارها قد ايه؟ مقدارها نص كوبايه. هدوب كده الزبادي مع الميه كده، وبعدين هنضيف عليهم 3 معالق كبار من السكر، سكر حبيبات 3 معالق كبار. وهنضيف عليهم كمان معلقة كبيرة من الخميرة الفورية. هنقلب بقى كده المكونات دي مع بعضها، وهنحط عليهم ايه؟ هنحط عليهم دلوقتي كوبايتين من الدقيق. طبعا العجينة بتاعتي هتكون سائلة، بس هنشوف هنعمل ايه دلوقتي. هحط عليهم بقى كده كوبايتين من الدقيق. طبعا دي اكواب معيارية، قياس الكوب 250 ملي. هنقلب بقى كده الدقيق مع السوائل بتاعتي بالشكل ده كده. عجينة اقتصادية جدا، من غير بقى بيض، من غير حليب، من غير لبن بودرة، وهتطلع نتيجتها رائعة. هغطي بقى كده الخليط بتاعي ده وهسيبه 10 دقايق، 10 دقايق بالظبط يخمر. تمام. بعد ال10 دقايق هنفتح بقى كده على الخليط بتاعنا، هنلاقيه ما شاء الله قوام مختلف. هنضيف عليه بقى باقي الدقيق بتاعنا. مجموع الكوبايات اللي انا استخدمتها من الدقيق في العجينة كلها 7 اكواب. هحط الاول كوب كده من الدقيق، وهحط عليه نص معلقة صغيرة من البيكنج باودر، ونص معلقة صغيرة من الملح، ومعلقة كبيرة من الخل. الخل هنا هيديني هشاشة للعجينة بتاعتي، وكمان هيخلي العجينة بتاعتي كده لونها فاتح وابيض وخفيفة جدا زي القطن. هقلب بقى كده الكوبايتين، كل ما انزل كوبايه من الدقيق هقلب كده الدقيق مع المكونات. انا هنا بعمل ايه؟ زي ما اتفقنا ان احنا مش هنعجن كتير ولا هنخمر العجينه بتاعتنا. خلاص كده تخمير العجينه بتاعي انتهى، هما ال10 دقايق اللي خمرناهم في الاول. يعني نقدر نقول ان دي عجينه ال10 دقايق. تمام. كل شويه بنزل كوبايه كده من الدقيق، ولما بنزل كوبايه بقلبها كويس جدا بالسباتشولا مع بقيه المكونات. انا هنا بكون الجلوتين او العرق اللي موجود في الدقيق، بخرجه بالشكل اللي احنا شايفينه ده كده. بنزل كده الدقيق واحده واحده لحد ما نحصل على عجينه القوام بتاعها ناعم، وتكون مش بتلزق في الايد، لان لسه في اضافة تانية احنا هنضيفها بعد الدقيق، هنشوفها دلوقتي مع بعض. طبعا بقى هنزل العجينة بتاعتي على الكاونتر بتاعي علشان خاطر اعرف اتحكم فيها واعجنها كويس. تقدروا بقى تستخدموا العجان لو مش قادرين تعجنوا بايديكم، بس هي سهلة جدا وبسيطة، ما اخدتش عجن كتير ولا حاجة. يدوب كده انا دخلت المكونات مع بعضها وعجنتها لحد ما الدقيق كله اختفى، وبقت العجينة بتاعتي ملمسها ناعم. وهضيف لها بقى دلوقتي المكون اللي قلتلكوا عليه. طيب ايه هو بقى المكون اللي هيدي هشاشة للعجينة بتاعتي؟ هو الزبادي. الزبادي هنا هيغنيني عن البيض وعن الحليب وعن كل حاجة، هيخلي العجينة بتاعتي هشة وخفيفة زي القطن. تمام. بعد بقى ما دخلت الدقيق ومزجت المكونات كلها مع بعض، حضرت 3 قطع من الزبدة. زبدة طبعا لينة بدرجة حرارة الغرفة. في الاول كده اول ما تحطوا الزبدة بتاعتكم بالشكل ده هتحسوا ان العجينة بقت شكلها مش احلى حاجة، واتقطعت كده وبقى شكلها مش ظريف، وتحسوا انها كده، بصوا زي ما انتوا شايفين معايا كده شكلها مش حلو خالص. بس بقى لما نستمر في العجن كده وندخل الزبدة مع المكونات هتلاقوا العجينة دلوقتي بقت طرية وجميلة جدا. بصوا بقى العجينة بتاعتي اتكون فيها العرق بتاع الجلوتين، وكمان
الزبدة بقى خلاص تدخلت مع بقية المكونات، والخطوة دي مهمة وحلوة جدا ان احنا نحط الزبدة اخر حاجة نلم بيها العجين. بتديني عجينة طرية وهشة وخفيفة جدا. طبعا بقى كل العجن اللي انا بعجنه ده انا هنا بعمل عرق للعجينة بتاعتي، فهيديني نتيجة حلوة جدا زي ما انتوا شفتوها معايا في اول الفيديو. قسمت بقى العجينة بتاعتي لجزئين، ما سبتهاش ترتاح بقى خلاص ولا تختمر ولا اي حاجة خالص. قسمتها لجزئين وقطعت بقى كل جزء كده على شكل كرات متساوية الحجم. مش عاوزاها تكون كرات كبيرة ومش عاوزاها صغيرة قوي، عاوزاها متوسطة. يعني الكرة كده حوالي 120 جرام 130 جرام بالكتير قوي، ما زودوش عن كده. هناخد بقى كده الكرات بتاعتي وهنرصها على الكاونتر بالشكل ده كده زي ما احنا شايفين مع بعض. كلها كده نفس الحجم تقريبا. كمية الدقيق دي عملت معايا تقريبا 15 فطيرة، والفطيرة بسم الله ما شاء الله زي ما انتوا شفتوها معايا كبيرة ومشبعة جدا. تقدروا بقى ان انتوا تعملوا الفطاير دي وتشيلوها في اكياس وتحطوها في الفريزر وتطلعوها وقت ما تكونوا حابين، برضو هتكون حلوة جدا. سبت بقى العجينة بتاعتي كده بعد ما كورتها، غطيتها بالستريتش راب وسبتها ترتاح بس كده 5 دقايق، وغسلت ايدي بقى ورجعت حضرت الصواني اللي انا هشكل فيها العجين على طول، ما اخدش 5 دقايق. وابتديت بقى ان انا اشتغل فيها. حضرت عندي بقى هنا حشوة اللحمة المفرومة، واللي حابب يشوف الطريقة بتاعت اللحمة المفرومة دي او عصاج اللحمة هسيب لكم اللينك اللي انا عملت فيه الفطاير او الفطير المشلتت السريع في الطاسة. هسيبه لكم ان شاء الله في صندوق الوصف او هيظهر دلوقتي قدامكم في علامة الاي. شوفوا فيه طريقة عصاج اللحمة المفرومة، وكمان شوفوا طريقة الفطير المشلتت اللي في الطاسة ده على السريع جميل جدا هيعجبكم. وكمان الفطير المشلتت التركي هسيبه لكم كمان في صندوق الوصف. اخدت بقى كده كورة من العجينة بتاعتي وابتديت ان انا افردها بالشكل ده كده، بس ما تفردوهاش قوي، يا دوبك بس كده حاجة بسيطة بايديكم. وحاولوا تفردوا من على الحواف كده وتسيبوا الجزء اللي في النص ده ما تفردوهوش قوي علشان ده اللي هنحط فيه الحشوة. تمام. حطيت كده معلقة كبيرة كده من عصاج اللحمة المفرومة وقفلت كده عليها العجينة، وحضرت عندي الصاج اللي انا هسوي فيه على طول الفطاير بتاعتي. رشيت بس فيه كده رشة خفيفة جدا زي ما بنقول كده تنسيمة بسيطة من الدقيق، وحطيت عليه بقى الفطيرة وابتديت ان انا افردها وابططها بالشكل اللي انتوا شفتوه دلوقتي. الفيديو طبعا موضح كل الخطوات. بصوا، باخد بقى الجزء اللي انا قفلت منه وبحطه كده يكون لتحت على الصينية او على الصاج بتاعي، والجزء اللي فوق بفرده بالراحة كده بايدي. بصوا ما شاء الله. خلصت بقى كده كل الكمية، وهندهن بقى وش الفطاير بتاعتي. حطيت كده بيضة، كسرت البيضة وحطيت عليها معلقة صغيرة كده من الخل. على فكرة الخل مش هيخلي اي زفارة للبيض نهائي تماما. خلاص كده كنت طبعا غطيتهم علشان وشهم ما يعملش قشرة لحد ما اجهز البيضة والخل. انا مش سايباهم يختمروا ولا اي حاجة خالص. انا لما بخلص مرحلة بحب اغطي العجين بتاعي علشان وشه ما ينشفش ويعمل قشرة بس كده. وجبت بقى الفرشة ودهنت الفطاير بتاعتي بالشكل ده كده علشان بقى يكون شكلها جميل وحلو زي ما انتوا شفتوها معايا في اول الفيديو. هنحط عليها كده شوية كده صغننين من الجبنة الموتزاريلا بالشكل ده. وكمان زي ما وريتكم كده ان انا كنت مقطعة فلفل الوان كده قطع صغيرة، فلفل رومي كده، كان فيه فلفل احمر واخضر قطعته قطع صغيرة وابتديت ان انا احطه كده فوق الجبنة. بيديني طعم وريحة ولون حلو جدا، بيخلي الفطاير بتاعتي شكلها حلو قوي. وكمان كان عندي كده جبنة فيتا مقطعاها قطع صغيرة حطيت منها برضو، هتديني طعم حلو جدا للفطاير بتاعتي. كل الخطوات اللي انا عملتها دلوقتي دي خطوات اختيارية. يعني ايه؟ يعني تقدروا تكتفوا بحشوة اللحمة المفرومة اللي في الفطاير من جوه وتدهنوا الوش بس بالبيض وتسووها على كده، وتقدروا تعملوا الخطوة الاختيارية ان انتوا تزينوا الفطاير بتاعتكم علشان تطلع شكلها حلو جدا زي ما انا عملت دلوقتي. وحطيت الجبنة الموتزاريلا والفلفل الملون وكمان الجبنة الفيتا. تمام تمام. خلاص بقى عملت كده كل الفطاير بنفس الطريقة. طبعا بقى انا مش هسيبها تختمر ولا اي حاجة زي ما اتفقنا. انا بس شغلت الفرن كده على درجة حرارة 220، يعني اعلى درجة حرارة عندكم.
وهتدخلوا فيها الفطاير بالظبط وماكسيمم من 10 ل 12 دقيقة. ما تكتروش في تسوية الفطاير عن كده علشان ما تنشفش معاكم وتكون من بره كده عاملة قشرة ناشفة. يا دوبك كده تاخد اللون الذهبي الجراتان الحلو ده وتخرجوها على طول. وكمان علشان الجبنة الموتزاريلا تفضل سايحة كده وحلوة بالظبط زي ما بنعمل كده في تسوية البيتزا. نعملها برضو بنفس الطريقة كده، ان احنا مش بنسويها كتير في الفرن علشان تفضل هشة وطرية وخفيفة زي القطن معاكم كده. بصوا بقى الفطاير بتاعتي بسم الله ما شاء الله خرجت من الفرن ألذ فطاير اسفنجية هشة وخفيفة. بصوا زي الغيمة، قطنية جدا جدا، الفطاير رقيقة جدا مش مستحملة. انا بمسكها ما شاء الله عليها طرية والطراوة فيها بطريقة مش طبيعية. جربوها ان شاء الله، لازم هتجربوها لانها حلوة جدا وطعمها كمان كان مميز جدا. تقدروا بقى انتوا تحشوا الفطاير بتاعتكم من جوه جبنة بدل اللحمة المفرومة. وكمان في بديل تاني، تقدروا ان انتوا تسيبوا الفطاير من جوه سادة ما تحشوهاش حاجة خالص وتكتفوا بالاضافات الخارجية اللي احنا حطيناها، برضو هتكون حلوة جدا. وتقدروا كمان تحشوها بالخضار والزيتون، برضو هتكون حلوة جدا. تقدروا تحشوها بصدور الدجاج. حشوات كتير ومختلفة تقدروا ان انتوا تحشوا بيها الفطاير بتاعتكم. بصراحة الفطاير لذيذة جدا من حلاوتها وطعمها. الواحد قاعد ياكل فيها كده بصراحة جميلة جدا جدا جدا. بصوا قد ايه هي هشة وخفيفة، خفيفة جدا تحسوا انها قطن كده، رغم ان احنا مش حاطين فيها ولا حليب ولا بيض ولا اي اضافات. بس ما شاء الله شوية مية ودقيق عملوا لنا احلى فطاير خفيفة وقطنية. اتمنى بقى لو انتوا اول مرة بتشوفوا قناتي ما تنسوش تعملوا لايك وتشتركوا في القناة وتفعلوا زر الجرس علشان يوصلكم مني كل الوصفات الجديدة اللي بقدمها. ومن فضلكم لايك وشير للفيديو لو الفيديو عجبكم. اشوفكم في وصفة جديدة. باي باي.